السلام عليكم بيبيشاتي، مرحبا بكم معايا ومرحبا بكم في قناتي CZDZ. اليوم ان شاء الله كيما راكم تشوفوا درت شي حاجة محمرة ومجمره ومحرحره على قانيها، يعني بنت زمان. وحنايا كالعادة الجزائريين تاوعنا عندنا الشطاطح، toujours نديرو شي فريت، دائما نرافقوهم بالفريت. واذا عجبكم الفيديو يا البنات اشتركوا في قناتي وخلوا لي رايكم وتعليقاتكم والجامات تاوعكم وكلش كلش. المهم يا البنات تبعوني، شوفوا انا عندي 3 cuisses هنايا على حسب العائلة تاعي. عندي راس كبير تاع توم، عندي فلفل قناوه، عندي زوج، عندي مكعب جومبو، عندي شوية ملح، فلفل كحل، les épices. bon تبعوني هنا نقول لكم واش درت. شوفوا انا هنا حكمت récipient هكا صغير، سكرفتش كامل هذيك التوم، ما عنديش المهراز sinon نديرو في المهراز. شوفوا رحيت هنايا التوم، زدت مغرف كبيرة تاع طوماطيش، شوفوا يعني كبيرة معمره. ندير شوية فلفل كحل، شوية كمون، شوية زنجبيل، هذا ما كان. هنا زدت شوية ملح، mais ماشي بزاف parce que كيما قلت لكم مكعب جومبو هذاك déjà مالح. هنايا فلفل قناوه درت زوج وزدت ال troisième مع الاخر parce que حنا نموتو على الحار. شوفوا في هذه la marinade زدت شوية ما، زدت شوية ما وحرحرتها مليح. درت les cuisses دياولي لداخل. شوفوا انا les cuisses دياولي الله يبارك كبار، alors تقبتهم كامل بالموس ودخلت هاد la marinade كامل داخل بين الجلدة واللحم تاع الدجاج. شوفوا هنا غطيتها، خليتها واحد سويعه هكاك في فريجيدا، خليتها تتشرب لي مليح. voilà خليت حتى تشرب لي مليح la marinade. شوفوا هنا في الكمون شحال درت، ماشي حاجة كبيرة، غير شوية باش ما تجينيش مرقتي مرة. voilà شوفوا فلفل كحل كيف كيف باش ما تجينيش مرقه كحلة، لانها فلفل ابيض، دير فلفل ابيض. Voilà الملح درت شوية. Voilà يا البنات شوفوا انا في la cocotte تاعي البنات درت 3 مغارف كبار كبار تاع الزيت، ماشي صغار، ماشي تاع الماكلة، يعني كيما نقولوا تاع التقليه الكبار. وهي normalement ندير 2 مغارف ومغرف تاع سمن، mais انا الله غالب انا عندي السمن في الدار والزبده interdit. شوفوا يا البنات كيفاش حرحرتها مليح وكيفاش درت ال poulet ديالي. شوفوا يا البنات انا شحال درت الزيت، شريت حاجة تحب الهدام، تحب هذاك الوجه تاع الزيت، الله الله ميدمه تجي من فوقها. Voilà هنا شوفوا من بعد ما خليتها واحد السويعه في فريجيدا، خليها قد ما حبيتي زعما نقولوا ما ربع ساعة وطلع. شوفوا انا قليتها واحد même pas 10 minutes. وشنو النار تاعي تكون قليله، ما تكونش قوية باش ما تحرقليش الطوماطيش والثوم، ما تحرقليش الدرسه ديالي. و même temps شللت هذاك ال bol الصغير اللي كان فيه الطوماطيش باش ما تحرقليش، درتها لداخل وقعدت نقلي فيها. شوفوا كيفاش جات، قد ما نقليوها راح تجي بنينه، و même temps الطوماطيش ما تجيناش قارصه. شوفوا انا هنايا الحميصه تاعي كانت طايبه، يعني كي دقتها تذوب. Mais انا كي قليت مليح الدجاج، وكيما نعرفوا حنا الدجاج ما فيهش الروح، alors vite fait طيب. انا ضفت هذيك الحميصه معاها، حبيت تشرب لي كامل البنه تاع الثوم. شوفوا الله يبارك 3 cuisses عمروا لي la cocotte، شغل bien ماشي صغار. شوفوا يا البنات، هنا مرقت بالماء سخون، التمرق راح يكون juste قسمه يتغطى لي الدجاج، ماشي حنديروا المرقه هذيك تاع شورورو، لا لا، نحبوا المرقه تاعنا تكون خاطره. كيما قلت لكم هنا راني رافقتها بشوية فريت، voilà قطعتها مرقيقه مخشينه، voilà. هذه هي البنات، خليتها à petit feu، خليتها تتجمر الله الله. كي طابت لي راني قدمتها معاكم، خليتها واحد 20 minutes. نتمنى يعجبكم الفيديو يا البنات، وتدعموني بال like وبالاشتراك وبالتعليقات، وتهلاو في روحتيكم. نحبكم بزاف يا البنات، و à la prochaine ان شاء الله. Bisous.